عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. الفيديو ديال اليوم غادي نهضر على اولابليكس اللي كنت ديجا هضرت لكم عليه في واحد الفيديو قديم ديالي، واللي كنت جربته مره واحده وقلت لكم من التجربه ديالي عجبني الريزولتا ديال شعري. كانوا وصلوني بزاف ديال الاسئله، واش مزيان للشعر، شنو دار لك لشعرك، اسئله اخرين، ولكن ما قدرت انني نجاوبهم. كنت جربته مره واحده والتجربه الاولى ما كتعني حتى حاجه، فخديت الوقت الكافي ديالي انني نجربه لاكثر من 3 شهور باش نشوف الريزولتا ديالو، الايجابيات والسلبيات ديالي. غادي نهضر لكم على التجربه ديالي مع اولابليكس. ولكن قبل ما نهضر على التجربه ديالي غنعرف على شنو هو اولابليكس شنو هما الارقام ديال اولابليكس. فاول حاجه هي اولابليكس هو واحد النظام غذائي اللي كيساعد على الصحه اولا لاعاده الصحه للشعر ديالنا. اول ما بدات اولابليكس بداو بواحد النظام اللي هو رقم 1 ورقم 2 اللي كيدار للشعر كماسك، خلطوا بجوج كديروهم للشعر ديالكم. وشنو كيدير هذا الماسك للشعر؟ كما عارفين ان الشعر ديالنا هو عباره عن جزيئات، كل ما بعدات على بعضياتها كتضعف وكتولي سهله انها تهرس تقصف ويطيح لنا الشعر. فهاد النظام الغذائي ديال اولابليكس كيخدم على هاد الجزيئات اللي كتضعف في الشعر وكيغشيها وكيخليها انها قويه، ما تقصفش، ما تقطعش وتطيح بسهوله. اول حاجه الماسك 1 و2 كيدار في الصالونات، بمعنى انه ملي كتمشي للصالون باش ديري التبييض للشعر او سحب لون الشعر اولا الصبغه اللي كتكون فاتحه على اللون ديال الشعر ديالك، فكيديروا لك هاد الماسك ديال 1 و 2 لمده 20 دقيقه 30 دقيقه، من بعد كيغسلوه لك عاد كيصبغوا لك الشعر ديالك باش يحافظ لك على الزغبه ديال الشعر ما تقطعش بسهوله. كما حنا عارفين انك ملي كتصبغي الشعر وخصوصا ملي كديري سحب اللون ان الزغبه ديالنا كترقق بزاف كتقطع بزاف، فهاد الماسك كيحاول انه يغشي لك الزغبه ديال الشعر ديالك، عاد انك كتصبغيه فكيحافظ على الشعر ديالك من التساقط. من بعد الواحد و2 داروا رقم 3 واللي هو ماسك تقدري ديريه بوحدك في الدار، يعني كتشري القرعه وتستعمليه بوحدك في الشعر، ماشي ضروري انك تمشي للصالون. هذا اللي عندي تجربه معاه. من بعد خرجوا الشامبوان ديميلور الكريم، من بعد الدوش وخرجوا لا غام كامله اللي تقدري تستعمليها كامله عندك في الدار، تقدري تكملي لو تريتمون. بالنسبه لي انا شريت الماسك حتى لا كريم ديال من بعد ديال الدوش، ولكن كاين اللي كيشري غير الماسك يستعمل الشامبوان ديالو، فحتى هذه مزيانه، ماشي ضروري انك تشري لا غام كامله. غير هي الا بغيتي انك تتبعيها 100% فكتشري لا غام كامله. اللي كانت هضرات على اولابليكس من المشاهير باش تشهر بزاف هي كيم، اللي كانت قالت انني كنصبغ شعري بزاف، كنقطع شعري بزاف، كنصايب شعري بزاف، استعملت اولابليكس وعاوني انني نحافظ على الشعر ديالي. فمن مورا ما هضرات هي هضروا مشاهير اخرين وتشهر الاولابليكس. كما انا ما كنتش كنعرفو، ولكن صديقه ديالي اللي كانت استعملته وقالت لي عليه فخديته جربته. بكم على التجربه ديالي مع لا غام كامله ديال اولابليكس. الثاني اللي كان وصلني بزاف اللي هو فين نقدروا نديروا الاولابليكس الواحد و2، بما اننا ما نقدروش نديروه في الدار، فتقدروا ديروه في اي صالون في اي بلاصه، فهو متاح انكم تمشيو ديروه. غير ما تحاولوش انكم ديروه بوحدكم، فمن الاحسن انكم تمشيو للكوافير هو يصايبوا لكم. علاش؟ حيت رقم 1 و2 كيتخلطوا، فعلى حساب الشعر ديال كل واحد. كاين اللي شعره ناشف، كاين اللي شعره دهني، كاين اللي شعره متقصف، كاين اللي شعره محروق، كل واحد والشكل ديال الشعر ديالو. فرقم 1 و2 كيداروا في الصالون، لان الكوافير هو اللي كيكون عارف الشعر ديالك كيفاش داير، وهو اللي كيعرف الكونسيتي اللي غادي يقدر يدير لك، اللي غادي يساعدك على انك تحافظي على الشعر ديالك. فالتجربه ديال الماسك 1 و2 اللي كيدير في الصالونات، انا الصراحه ما عندي حتى تجربه معاه، عمري جربته في الصالونات، ولكن الصديقه ديالي اللي كانت مشات دارته في الصالون واللي قالت لي كيدار مره في 4 شهور، يعني كتمشي للصالون مره في 4 شهور كديريه، واللي ساعدها في شعرها انه كان كيتخبل ليها شعرها ملي كتبغي تمشطو كتلقاه مخبل مجموع. فمنين دارت هذا لو ماسك في الصالون ديال اولابليكس ساعدها انه يتمشط ليها شعرها بسهوله. التجربه ديالي انا مع اولابليكس اللي غادي نوريه لكم هنا، عندي رقم 3 رقم 4 5 و 6. رقم 3
هو الماسك. نوريكم طريقه الاستعمال ديالو كيفاش دايره عندكم، الطرق اللي تقدروا تستعملوه فيها. الطريقه الاولى هي انكم تقدروا تدخلوا تدوشوا، ديروا الشامبوان لشعركم بلاصه ما ديروا ديميلور لشعركم، كديروا الماسك ديالكم وتخليوه المده اللي غادي تحكوا فيها، ديروا الكوماج اي شحال من حاجه. والطريقه الثانيه هي انك ديريه قبل الدوش ب 30 دقيقه حتى لساعتين. هو لو مينيموم ديالو كاتبين دقائق لو مينيموم حتى لساعتين 3 سوايع على حسب نتوما شحال بغيتو. هذه هي الطريقه الثانيه ديالو. اي طريقه الاستعمال غادي نوريكم لحقاش ما كيدارش على الشعر ناشف، خاص الشعر ديالك يكون مبلول يكون فازق واحد شويه عاد تقدروا تستعملوه عليها. فكل شيء مكتوب اللور طريقه الاستعمال ديالو، سينو انا في الاخر هذا الفيديو غادي نديرو وغادي نوريكم طريقه الاستعمال ديالو. كاين لو شامبوان اللي حتى هو تقدروا تشريوه صغير. غير بغيت نشرح لكم واحد الحاجه، انا كنت شريت واحد لابواط كيتباعوا فيها بربعه كونتيتي قد هكا. منين تقادا ليا مشيت باش نشري كونتيتي كبيره لان كنستعملو بزاف، فلقيت الشامبوان نقدر نشري القرعه الكبيره. باغ كونطخ ديميلور الماسك والكريم كيتباعوا غير في قريعات صغار والثمن ديالهم هو 35 دولار. التجربه ديالي مع اولابليكس صراحه التجربه الاولى في الشهر الاول عجبني بزاف. كنت كندير الماسك مره في السيمانه كما مكتوب في اللور انك تقدري تستعمليه مره في السيمانه قبل الدوش. عجبني، كنت كنخرج شعري خفيف مسرح يعني ما كيتخبلش ما كيطيحش ليا بزاف سورتو منين كنشفو فكيهبط ليا شعري خفيف بزاف. هذا هو الفرق اللي كنت لاحظت بينه وبين شامبوان واحد لاغام كنت خديتها اللي يلاه جديده ما معروفاش واللي جربتها حتى هي بوندون 2 سيمين صراحه 2-3 سيمين. البوتوكس ديالها اللي كنت جربته مده 3 سيمانات. الشامبوان اللي كنت جربته مره واحده ما قدرتش انني نعاود نديرو لحقاش ما كان شي حاجه زوينه. اما لاغام الاخرى غادي نوريها لكم اللي كنت كنستعمل واللي رجعت كنستعملها. ولكن اولابليكس كما قلت لكم منين كندير الماسك سورتو منين كندير الماسك كنخليه لمده ديال ساعه ساعتين ابري كنغسلو كنشوف الفرق ان شعري خفيف فيه لا بريونس. فكندير لو ماسك ابري كنغسل لو شامبوان ديالو كندير لو ديميلور. لا كريم الصراحه ما كنديرهاش بزاف، كنديرها غير في لي بوينت لتحت الا كنت غادي نصايب شعري بلي بلاك فباش ما يتحرقش. من بعد شهرين ديال الاستعمال لاحظت ان شعري ولا كيتزيت ليا دغيا. كنت كنغسلو كنت كنبقى به 3 ايام حتى ل 5 ايام ما كيكونش دهني كيبقى عندي مزيان ناشف. ولكن منين استعملت اولابليكس ولا في اليوم الثالث ديالي شعري كيتزيت ليا من الفوق. فعرفت ان اولابليكس ما زوينش للشعر الدهني. يعني الا شعرك دهني تقدري ديري الماسك ولكن من الاحسن ما تغسليش بشامبوان ما ديريش ديميلور تقدري لا كريم ديريها غير في لي بوينت. فبالنسبه للشعر الناشف غادي يعجبهم الاستعمال ديال اولابليكس حيت كيرد الشعر دهني شويه. ملاحظه لاحظتها هي من بعد 2.5 شهور ديال الاستعمال، واحد الاسبوعين كنت كنغسل شعري من بعد 2-3 ايام الفروه ديال الراس ديالي كتبقى ضرني سورتو من هاد البلاصه. فما عرفتش شنو السبب. سولت صديقه ديالي اللي عندها خبره في هذا الشيء قالت لي يقدر يكون دي برودوي توكسيك. الشعر ديالك تيخرج الفروه ديال الراس ديالك تتخرج لي برودوي توكسيك داكشي علاش كيضرك. فقلت يقدر يكون من اولابليكس هو السبب ديال ان الفروه ديال راسي بدات كضرني. يقدر يكون سبب اخر يقدر يكون الصباغه بما انني كنت صبغت شعري اسبوع قبل ما نبدا نستعمل اولابليكس ومن بعد 3 سيمانات عاد الفروه ديال الراس ديالي بدات كتخرج لي برودوي توكسيك ديال الصباغه اللي كانوا بدا كيضرني. فما كنتش عارفه واش اولابليكس واش الصباغه. داكشي علاش اي بنت هنا كتفرج كانت استعملات اولابليكس وطرا ليها نفس المشكل خلي ليا في كومونتير واش انت ضرك راسك باولابليكس سورتو الا ما كنتيش صابغه شعرك كان شعرك ناتوريل كتستعمليه وضرك. فهذا غيساعدني بزاف باش نعرف واش السبب هو اولابليكس ولا الصباغه. فالمده ديال اسبوعين اللي راسي كاين كيضرني بزاف فريمون انني ما كنقدرش نمشطو من بعد ولا عادي.
فكنظن انه من الصباغه ماشي من اولابليكس. فكانت هذه صراحه هي التجربه ديالي مع اولابليكس. من غير هادشي ففريمون هو كيخلي الشعر خفيف، كتحسي ان الزغبه ديال شعرك خفيفه كتشوفي لا بريونس ديالو. النصيحه اللي نقدر نعطيها لكم هي بالنسبه للبنات اللي شعرهم دهني، كنصحكم انكم تستعملوا الماسك ديال اولابليكس مره في الشهر كما وليت كندير انا، اللي وليت كنستعمل اولابليكس مره في الشهر. بالنسبه للشعر ديالو ناشف دهني يقدر يستعملو 2 مرات في الشهر، يدير لي بوينت اكثر ما يدير لي غاسين. ناشف كنصحهم انهم يديروا اولابليكس 3 المرات حتى 4 المرات في السيمانه قبل كل دوش. اللي شعرهم دهني بزاف يديروا الماسك في الدوش، يعني منين تدوشي تغسلي شعرك ديري الماسك لمده 10 ديال الدقائق فما غاديش يولي لك دهني بزاف. هذه هي الطريقه اللي وليت كنستعمل انا. لا غام اللي الصراحه كنستعملها هذه مده ديال عام، كنديرها مده 3 شهور كنبدل، حيت كيقول لك خصك تبدلي الشامبوان كل 3 شهور 6 شهور. صراحه هذه المعلومه ما متاكداش منها 100%، فاللي عنده شي فكره يقدر يفيدني يقول لي شحال المده اللي خصني نستعمل فيها شامبوان. سينو لا غام اللي كنستعمل موروكان اويل. صراحه موروكان اويل اللي لقيت راحتي فيه، فكان في البرد كندير اكسترا فوليوم مالور ديالو. في الصراحه هاد لا غام اللي عجبتني بزاف وكنستعملها مده طويله ونقدر ننصحكم بها بالنسبه لشعرهم دهني ناشف. شعري غادي نفزقو واحد شويه كما قلت لكم، ما خاص شعري يكون ناشف، خاصو يكون مبلول واحد شويه. يا اما تقدروا تفزقوه كومبليتمون تحت الروبيني ابخي تنشفوه بالفوطه، اولا كما كندير انا هاد الرشاشه كنستعملها. اوكي من بعد ما بللتو، ولكن ماشي بزاف كما قلت لكم، غير ما خصوش يكون ناشف بزاف هكا، كنظن انه مزيان. دابا غادي ندير رقم 3. غير هي هاد القرعه صغيره بالنسبه انا شعري قصير فكنديرها 3 حتى 4 المرات. بالنسبه اللي شعره طويل يقدر يستعملها غير 2 ديال المرات حيت ما فيهاش بزاف. درت الماسك ديالي غادي نخلي 30 دقيقه ساعه على ما نقري شحال من حاجه غادي نديرها. من بعد غادي نغسلو باش ما نطولش عليكم في لا فيديو. غادي ندير لكم فيديو ثاني اللي غادي نغسل فيه شعري، غادي نوريكم التجربه ديالي مع لا بروس ديال غيفلون اللي حتى هي تشهرات بزاف وكلشي هضر عليها كلشي خداها. اخيرا حتى انا قررت انني نشريها نجربها نشوف كيفاش كتصايب شعر. فمن مور ما غادي ندوش غادي ندير لكم فيديو اللي غادي نوريكم الريزولطا من بعد الدوش ديال الماسك وطريقه الاستعمال ديال غيفلون واش تستاهل هاد الضجه اللي داروا عليها حتى هي. جيسبر ما نكونش طولت عليكم في لا فيديو ونكون فتكم بشي حاجه وعاونتكم انكم تاخذوا القرار ديالكم واش تشريوه ولا ما تشريوه. موروكان اويل، تهلاو في راسكم ونتلاقاو في الفيديو الجاي.